خالتي خلها على الله داح تراب داحي، لا مجي لا خرجية لا عندي حد غير الله تعالى، داحت لي في ضربة صابوني لشوف أقولها العادي السجارة. شو عم تشتغلي هلا؟ جاهزة غسل هديراتي. ما عندك حدا يعني؟ والله ما عندي غير الله ولادي ذبحوا. والله يا خالتي وزلمتي طلقني وراح خذ وحدة تجوز وراح طيبانية خالتي. كيف كان بهالصيف بيت شكوية؟ والله موت يا خالتي وش ما موت مثل حسانك ولوكات شبابي يزتون علي. والله ما لي غير الله وعاجزة لشوفك رجيل أنت وليدي شلون مضبط بيتها نشوف هاد ما يشور من ملجا أبر ما عندي حق أبر ما عندي والله والله خلول عندي ولا فيك وضعي والله يمرون علي الشباب يا خالتي يساووا لي أوكات ينطون حق رب الخبز حق كيل وبندور الله وكيلك من المغرب ما ضدت لأتي وما لي غير الله عاجزة عاجزة ما لي غير الله وسأل هالديرة قول كذاب هالعاجزة لا يا خالتي صادقة والخيمة مثلية داحج اشتريت واحدة جبت داحج تشمك شم قوم شوفها وهذا الخيمة من لي يا خالتي والله قد صار لك هون يا خالتي؟ والله صار لي بهالسنة 4 سنين يا خالتي ما شفت بهالخيمة لو ربع دحج وين أطبخ يوم أطبخ 10 مطبخ قوم شوفت فيه صورها لا غاز لا جرة لا شيء من اللي يجيب لي أقدر أشتغل قبل كنا نشتغل بأراضين هناك عندي كان 10 دلوات مكيفة راحة إي والله دحج أروج من هين تنكشم من هين ومالي لا أولاد واسأل هالجيران عندي أولاد خيي لا والله ما والله استشهد الله يتقبلون الله يرضى عليك يا خالتي الله يحن عليك وازلم عافني لا والله زلمتي طيب بس راح على بلاده على معاه